بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة تبلاي. فيديو جديد سنتطرق من خلاله إلى أفضل 3 مناطق لجمع اللوت في لعبة بابجي موبايل لايت. ولكن قبل البداية، إن كنت أول مرة تشاهد قناة تبلاي، أدعوك بالاشتراك في القناة مع تفعيل ميزة الجرس حتى تتوصل بكل جديد عن لعبة بابجي موبايل لايت والأصلية أيضا أحبائي المشاهدين. وأتمنى أن تضع زر اللايك، وهذا يحفزني على المواصلة، وأيضا تعليقاتكم التحفيزية. وشكرا لكم من القلب. بدون إطالة لندخل إلى تفاصيل الموضوع. عدنا لكم من جديد أحبائي المشاهدين، والآن سنتطرق إلى 3 أفضل مناطق لجمع اللوت في لعبة بابجي موبايل لايت، وسوف نتطرق إليها بالواحدة. والآن دعونا نبدأ. والمناطق لمعرفتها سوف تجدونني معلمها على الخريطة، أي قد علمتها أثناء اللعب أحبائي المشاهدين. عندما سوف تخرج لكم الخريطة عند إظهارها أنا سوف تظهر لكم المكان أنا عينته على الخريطة. المهم تابعوا معي. أول منطقة أحبائي وهي منطقة ستاديوم، والذي يدعونها بعض الأشخاص بالسكول. هي منطقة رائعة أيضا لجمع اللوت، ويمكنكم التعرف عليها الآن. صراحة منطقة رائعة لجمع اللوت والأسلحة ومختلف الأشياء التي تستعملها في الجيم وذلك للمحاربة. المهم أترككم مع المنطقة، وكما ترون هي معلمة في الخريطة. المنطقة الثانية أحبائي المشاهدين وهي منطقة داون تاون، والتي بها مساكن وعديد البيوت أحبائي المشاهدين، ويمكنكم الدخول إلى البيوت وجمع اللوت، وبعدها الذهاب إلى المحاربة حيث بها لوت رائع وهائل جدا. المهم أترككم مع المنطقة.
المنطقة التالية أحبائي المشاهدين وهي هذه المنطقة بيلوت بلازا، أو ما تدعى بمنطقة الطيران أو محطة الطيران. هي منطقة صراحة رائعة وبها لوت هائل أيضا، هي أيضا وبها بنايات حوالي مبنيين بها أسلحة وقنابل وخوذة وغيرها، حتى يمكنكم أخذ خوذة ليفل 3 وحتى شنطة ليفل 3. المهم أترككم مع المنطقة الآن أحبائي المشاهدين. إلى هنا أحبائي المشاهدين وصلنا إلى نهاية الحلقة. أرجو أنها قد نالت إعجابكم. إن نالت إعجابكم فلا تبخلوا علي بالضغط على زر اللايك وترك تعليق تحفيزي، وهذا لنواصل. وأتمنى أن تشترك بالقناة وتفعل ميزة الجرس، وهذا حتى تتوصل بكل جديد فيديوهاتنا حول لعبة بابجي موبايل لايت. اشترك الآن حبيبي المشاهد، وهذا إن كنت لم تشترك لحد الآن. إلى اللقاء، نلتقي في موعد آخر.